مرحبا بكم Azul fellawen، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كيما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا في Costco de Moncton. كما تشوفوا البلاصة هذه spéciale pour les télévisions. نتمنى bien sûr يعجبكم الفيديو. Bien sûr ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like، واشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour que يوصلكم كلشي جديد. Donc تبعوا الفيديو jusqu'à la fin. Let's go. كما تشوفوا هذا peignoir ب 22 دولار فاصل 99. Tissu صراحة top. Bien sûr les taxes ماشي inclus، تخلصوا les taxes في la caisse 15%. Voilà. كاينين تانيك هذوما، c'est un set pour enfants، يجي فيه بوما، تما la marque Puma، يجي فيه demi-manches، un peu demi-manches pour 8 ans. هذا دوك نشوفو le prix. Le prix 23 دولار 99. Voilà. كاينين بزاف les modèles. كاينين تانيك les vestes هادو pour hommes، les vestes sport pour femmes finalement هادو، mais تلبس تانيك pour hommes parce que voilà pour homme هذه ال large. اشحال هذه؟ 59.99 دولار، بقاتك 60 دولار. كاينه هذه ثاني صراحة شابه بزاف. كاينين هادو هما pour femme، صراحة يدفي بزاف. هذا ب camo jacket lady size M XL، هذه 64 دولار فاصل 99. كما تشوفوا طويلة. كاينه هذه تانيك doudoune 69 دولار فاصل 99. كاين style هذا، هذه la marque normalement Tommy. Ouais Tommy بداو جابوا الجديدة. D'habitude نجي لهنا ما كاش حاجة vraiment intéressante، mais apparemment اليوم جابوا. نشوف la veste هذه مليح parce que apparemment عجبتني، نحب la couleur هذه بزاف. نشوف le prix تانيك. Attendez، هذه la taille S. كما تشوفوا Tommy. Non dommage هذه ما تدفيش، ما تدفيش بزاف، ماشي حاجة اللي تدفيكم في الشتاء et tout. Non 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 pas du tout. كاينه même في la couleur هذه، mais صراحة شابه، mais ماشي حاجة تدفيها في الثلج ولا. كاينه ان شاء الله نوريكم كلش. نبداو نوريكم les vêtements تاع Costco. هذوما pour femmes. Voilà, c'est ça le prix normalement. Oui, شابين صراحة، سخونين. Même la qualité tissu كيما تشوفوا في الداخل تجي comme si قطنه هكذا. صراحة la qualité j'aime beaucoup. Même la couleur شابه هذه، 18.99 دولار. كاين les pulls هذوما normal simples يجو خفاف بزاف، هذوما 13.99 دولار. نحا نرفد ال caddie تاعي. Sorry. Sinon هذوما c'est des swimming suits. Voilà, c'est des maillots pour la piscine، 23.99 دولار. كاينين même في toutes les tailles bien sûr. كاينين les roses، كاينين هذوما تاني اللي يحب ال style هذا، انا ما نحبش. Et voilà, كاين pour fillettes تاني نشوفوهم هكا. هذوما pour fillettes، هذه pour une fille de هذه 5 ans. هذوما 11.99 دولار. كاينين les couleurs bien sûr. يا حليل يا حليل. كاينين les tailles، كاينين les modèles شابين. على بالكم ال caddie هذا tellement كبير بزاف ما قدرتلوش، ما قدرتلو. نوريكم كامل les modèles vite fait pour la piscine. هذوما la qualité صراحة باينة مليحة، ال tissu مليح. Voilà كيفاش رجعتو احس. يلا دخل راح اي اخلاص يبقى هكذا. يلا نحط هنا ال caddie تاعي، راح نشوف نوريكم d'autres modèles. كاينين les vestes هنايا. Voilà هذوما صراحة ملاح pour femmes تاني. كيما تشوفوا les vieux هنايا عندهم تما الكروسه هذه يركبوا بها pour que en même temps فيها ال caddie de courses هكذاك pour que ما يتعبوش بزاف اللي عنده ال problème bien sûr. هذه 19.99. كاين même les couleurs les tailles، كاين même en blanc. Voilà كاين les fleurs. Voilà voilà. Sinon اليوم كاين الغاشي بزاف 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 tellement رايح يغلق اليوم 5. Sinon les pantalons jeans هذوما simples، pantalon jean basique. Voilà 18.99 دولار. كاين هذوما تانيك slim ديالكم هكذا pour que تشوفوا مليح. Pantalon jean slim هذوما دوك نقول لكم le prix 19.99 دولار. Voilà كاين les sous-vêtements، كاين كلش. حابة نرجع هكذا marche arrière. الجهة هذه normalement pour hommes. نوريكم شوية. كاين les pantalons هادو رقاق بزاف، 19.99 دولار، mais vraiment خفاف. كاين les vestes sport هذوما، voilà تجي هكذا veste sport simple بال capuche، 19.99 toujours. حابة نشوف les vestes هادو، نروحو les vestes les doudounes. كاين كلش vraiment، جابو كلش cette fois-ci كلش. ايه la veste هذه ما شابه، la veste هذه la couleur، نحب les couleurs اللي يديرو les couleurs تاع les vestes تاعهم هنايا، والله vraiment top. Le prix نشوفو le prix est-ce que il est top aussi. مع le prix مازال ما شفتش. Attendez. كاين les robes. هذه l'âge 10، شابه بزاف للدان الفوق en daim، mais le prix apparemment هنايا ما كانش. نشوف في الجهة اللور normalement كاينين les prix، ما راح نشوف vite fait. هذوما finalement petite taille pour femme، 49.99 دولار. Dress girl les robes هذوك ب19.99 دولار، نقصوا لهم 5%. نزيد نروح نشوف هنايا كاش ما نلقى حاجة. Voilà la marque، صراحة tissu top. هذو ما هي ال tissu vraiment ما نحيتش يدي tellement حبيت ال tissu. Voilà يجي هكذا le tissu vraiment il faut voir. هذا 24.99 دولار. هذا حلوة déjà donc نشوفوه ensemble. Voilà يجي في التحت هكذا. واو ال tissu vraiment قد ما نقول لكم le tissu top vraiment مليح. كاين toutes les couleurs. Jamais déjà عندي ال pantalon couleur هذه. كاينه en gris، ايه كاينين حتى تما نقدر ندير un survêt هكذا normal 24.99 دولار تانيك. صراحة شابين parce que كاينه هكذا voilà، كاينه voilà، كاينه هذه c'est tout. Donc la couleur هذه jamais ما عنديش déjà la couleur هذه عندي déjà اليوم لبستو le pull. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى كان عجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لي like، اشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس pour يوصلكم كلشي جديد. ان شاء الله استناوني في الفيديو تاع غدوه، ما تنساوش ديروا لي اشتراك وفعلوا الجرس. À demain ان شاء الله، bye bye.